السلام عليكم. نتمنى لا فيديو يلقاكم بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2 من ليكزام ناسيونال 2021 لا سيسيون نورمال. ليكزيرسيس هو هذا. نبداو لا كوريكسيون على بركة الله. L'exercice fait soit U de n, la suite numérique définie par عطاونا U de 0 وعطاونا U de 1 plus A كتساوي هي U de 1 على 3 moins 2 U de n. Pour toute n à partir de n, la question الأولى هي قالوا لنا calculer U de 1. Donc U de 1 كتساوي شنو؟ دونك هنا عطاوني اي دو زيرو وقالوا لي حسب اي دو واحد. دوك اش غنستعمل؟ ضروري غنستعمل هاد. دونك شحال غنعطي ل ان باش ملي ندير ان بلس ان وتعطينا ان خصني نعطيها زيرو. دونك هاد يو لو واحد راه هي يو لو زيرو بلس واحد. معنى اخر بلاصه ان حطيت فيها زيرو، دونك غنمشي لهنا فين ما لقيت ان غنعوضها بزيرو. دونك عطينا هي يو دو زيرو على 3 موان 2 يو دو زيرو. يو دو زيرو راه هي ان دومي على 3 موان 2 فوا ان دومي. غتمشي لنا هاد دو مع دو حتى عندي هنا برودوي، دوك غتبقى لنا ان دومي على 3 موان زان اللي هي 2 وهادي راه هي ان سور 4. مزيان. لا كيسيون الثانيه la question الثانية قالوا لنا montrer par récurrence que pour toute n appartient n u de n راه compris strictement entre 0 ou inférieur ou égal 1 demi. Montrons par récurrence pour toute n appartient n u de n راه supérieur strictement من 0 و inférieur ou égal 1 demi. مزيان. دونك ليتاب الاولانيه في الريفيرونس هي لينيسياليزاسيون. دونك قلنا غنمشي نشوف واش هاد لا بروبريتي هادي صحيحه بالنسبه لشي اونتي. الا رديتو البال عطاوني تما اي دي زيرو، دونك غنمشي ندير الفيريفيكاسيون ولا لينيسياليزاسيون بوغ ان ايكال زيرو. دونك قلنا يو دو زيرو شحال كتساوي؟ هي ان دومي. مزيان. وهاد ان دومي راها سوبيريور ستريكتومون من زيرو وراها انفيريور ايكال من ان دومي. دونك هاد لا بروبريتي راها فري بوغ ان ايكال زيرو. دونك هاد لا بروبريتي هادي مالها est vrai pour n égale 0. l'étape الثانية اش كنديرو فيها؟ غادي ناخد سوا ان انونتي ناتوريل وغادي ناخدوه فيكسي، غنفيكسيو. مزيان. غادي نسيبوزي اون سيبوز كو غادي نسيبوزي بان هاد لا بروبريتي راها فري بالنسبه لداك اللي فيكسينا. وشنو غنديرو؟ وغنمونطريو بانها صحيحه بوغ لو رون سويفون. دونك غنسيبوزيو بان يو لي ان هنايا راه ماشي سيبوزيت هادي راه صحيحه بوغ توت ان ابارتيال، لا صحيحه غير بالنسبه لداك لونتي اللي خدينا اللي سميتو هنا ان. مزيان. واش غندير دابا؟ اي مونطرون كو غادي نمونطريو بان هاد لا بروبريتي غادي تبقى فري بالنسبه لداك لونتي اللي تابع ان اللي هو ان بلس 1. مزيان. دونك اش غندير؟ غادي نمشي باش نلقى هادي. الا رديتو البال شنو هي العلاقه بين يو 1 بلس 1 و يو 1؟ هي هادي اللي معطيه هنايا.
مزيان. دوك اش غندير تمايا؟ غادي نمشي نبدا من هذه اللي مسيبوزي هنايا، وغادي نحاول نمشي غير بلونكادرومون ونحاول نونكادري ديك اي دو ان على 3 موان 2 اي دو ان. دونك قلنا هذه عندي الحق ننطلق منها، علاش؟ لان سيبوزيتها بان صحيحه. انا عندي ستريكت الور ولا امبليك. مزيان. الله شنو غندير؟ نبدا بعدا بداك الدينوميناتور. دونك اول حاجه غادي نمولتيبلي في موان 2. دونك غنمولتيبلي في موان 2، داك خصنا نغير لوردر. ملي غنمولتيبلي هادي في موان 2 غادي تسامبليفي ليا 2 مع 2 غتبقى ليا موان زا. واخا نمشي غير بشويه. موان 2 فوا 1 دومي، هادي فيها او ايكال غتدي معها او ايكال تاعها، وهادي ستريكت دونك عطينا لنا 2 فوا 0. انا ودي موان 2. علاش قلبت لوردر؟ لانني هنا درت الملتيبليكاسيون في موان 2، وموان 2 راه يتنغير ستريكتومون نيجاتيف، دونك خصني نغير لوردر. انا شنو درت؟ غيرت البلايص. دونك غتمشي لنا هادي مع هادي تبقى لنا موان زا، وهنا عطينا 0. مزيان. اشنو بقى ليا تمايا؟ الا رديتي البال كاينه واحد بلس 3، راه كاينه واحد بلس غير ما كتبناهاش، كاينه قبل ديك 3. دونك غناجوتي هنا 3 وهنا 3 وهنا 3. دونك عطينا ملي غناجوتي 3 عطينا 3 موان زان اللي هي 2. هنا ها هي، وهنا من غناجوتي غتعطيني هنا 3. يلا ردوا معايا البال. هذاك الشيء هذا فين كاين تما؟ راه كاين في الدينوميناتور. دونك هنا خصني ندوز خصني ندوز هنا لانفيرس. واش عندي الحق ندوز لانفيرس؟ وي. علاش؟ لان هذا الشيء كامل اللي عندي هنا راه ستريكتومون بوزيتيف. فوقاش عندي الحق ندوز لانفيرس؟ ملي يكون كلشي ستريكتومون بوزيتيف ولا كلشي ستريكتومون نيجاتيف. دونك عندي هنا غندوز لانفيرس وغادي نقلب لوردر من طبيعه الحال. هادو القواعد تاع لونكادرومون. دونك هادي فيها ستريكت غتبقى هنا ستريكت وغتولي هنا لانفيرس. لانفيرس تاع 3 هو 1 sur 3. هادي فيها او ايكال غتمشي مع او ايكال تاعها، ولانفيرس تاع 1 دومي راه هو لانفيرس اودي تاع 2 راه هو 1 دومي. مزيان. اي اون مزيان. عندنا هذيك مناش انطلقت. قلنا يو لي ان راه كومبري اونتر 1 دومي هنا او ايكال وهنا ستريكت. شنو بقى لي دابا؟ الا رديتو البال هاد لونكادرومون نقدر نقول عليه راه ستريكتومون بوزيتيف، وهذا تا هو ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندي الحق ندير هادي في هادي، هادي في هادي، هادي في هادي. علاش؟ لان كلشي بوزيتيف. راه ماشي ديما صحيحه هادي صحيحه غير ملي يكون فوقاش عندك دير الحق هادي فوا هادي وهادي فوا هادي وهادي فوا هادي. فوقاش ملي يكون كلشي ستريكتومون بوزيتيف. ناخذ ورقه واحده اخرى. يلا هاد ان سور 3 فوا 0 غتعطينا هي 0. عندي هنا ستريكت غتبقى ستريكت. عندي هنا يو لي ان فوا هاد الشيء غتعطينا يو لي ان على 3 موان 2 يو لي ان. هادي درت فيها او ايكال. علاش؟ لان هادي فيها او ايكال وهادي فيها او ايكال، وهادي غتعطينا 1 دومي فوا 1 دومي هي 1 sur 4. وما تنساوش الا رديتو البال واخا الور دونك غندير هنا 0. وشنا هي هادي؟ راه هي يو لي ان بلس 1. دونك انا شنو باغي نمونطري؟ باغي نمونطري هادي ياك. هنا الله لقيت انا 1 sur 4 وهنا عندي 1 دومي، ولكن ما تنساوش بان 1 sur 4 راها انفيريور و ايكال بين من 1 دومي. دونك نقدر نحيد هادي غتبقى لنا 1 دومي. دونك انا مونطريت هادي. دونك شنو هي ليطاب الاخرانيه في الريفيرونس؟ دونك d'après le principe de référence on a دابا نقدر نقول pour toute n appartient à n u li n راها supérieur strictement من 0 و inférieur égal من 1 demi. نمشي لا كيسيون فهاد لا كيسيون هادو قالوا لنا مونطري كو بوغ توت ان ابارتيان لان يو لي ان بلس على يو لي ان راه انفيريور ايكال من 1 دومي. دونك اول حاجه باش غنبدا هي سوا
ان ابارتيال ان. علاش؟ لان قالوا لي تما مونطري بور توت ان ابارتيال ان. اون اش غندير؟ غادي نمشي نحسب ديك يو لي ان بلس على يو لي ان. اش غندير هنايا؟ غادي نمشي نعوض ديك يو لي ان بلس ا بداكشي اللي كتساوي هي يو لي ان على 3 موان 2 يو لي ان. وما تنساوش كلشي على هاد يو لي ان. هادي عندي هاد يو لي ان راه كاينه في النوميناتور، ونقدر ندير هنا واحد لواحد. دونك نقدر نسامبليفي هادي مع هادي. دونك شحال تبقى لنا؟ غتبقى لنا واحد على هاد واحده حيده. انا بغيت نشرح لكم بان هادي راه عندي هنا واحد الكوسيون هنا وعندي واحد الكوسيون هنا. عندي الحق نسامبليفي النوميناتور مع النوميناتور. دونك غنحيدو دابا ديك واحد. شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا واحد على 3 موان 2 يو لي ان. مزيان. on a alors u لي ان بلس 1 على u لي ان يتيكال شنو قلنا؟ واحد على 3 موان 2 u لي ان. ولكن لاحظوا معايا واحد الحاجه، راه قلنا قبيله بان هاد 1 سور 4 راه انفيرور من 1 دومي. دونك هاد العجب هاد لوكوسيون راه انفيرور من 1 دومي. دونك غنقول هنا انفيرور من 1 دومي. دونك ولا بار سويت ولا شي حاجه بحال هكا يو لي ان بلس 1 على يو لي ان راه انفيرور من 1 دومي. هادشي حيت درت هنا سوا بور توت ان ابارتيال. مزيان. نمشي لديك لا كيسيون بي. La question B, on déduire la monotonie de la suite U du N. مزيان. soit N partiel N. On a U du N plus 1 على U du N راها انفيرور من 1 دومي ياك. ايه شنو عندنا؟ عندنا 1 دومي راه انفيرور من 1. مزيان. شنو قلنا هنا؟ قلنا بان هادشي انفيرور من 1 دومي و 1 دومي براسو انفيرور من 1. دونك راه هادي راه انفيرور من 1. مزيان. يكون كي دايره اي دو ان؟ اي دو ان راها مونطريناها بانها راها ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. الوغ دونك هنايا شنو خصني هادي يو لي ان ديال هنا. هادي يو لي ان خصني نديها لهنا، ولكن باش نديها معنى اخر خصني نضرب هنا في يو لي ان وهنا في يو لي ان. ولكن ملي غنضرب هنا في يو لي ان ما غاديش نعرف واش غنغير لوردر ولا لا. فوقاش غنغير لوردر؟ الا كانت يو لي ان ستريكتومون نيجاتيف. دابا هنا راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك ما غاديش نغير لوردر. دونك ملي غندي هنا اليو لي ان غتولي لنا هنا يو لي ان بلس 1 انفيرور من 1 فوا يو لي ان اللي هي يو لي ان. اشنو درت من هنا لهنا؟ شنو ضربت هنا في يو لي ان. هنا غادي تسامبليفيا وهنا غادي تبقى. ولكن علاش ما غيرتش لوردر؟ حيت يو لي ان راه ستريكتومون بوزيتيف. كون كانت ستريكتومون نيجاتيف ملي غندي يو لي ان خصني نغير لوردر. هادشي شوف اشنو لقينا بان يو لي ان راه سيبيريور او ايكال من يو لي ان بلس 1. هادشي راه درت في لو سوا. دونك اشنو؟ دونك بور توت ان ابارتيال ان يو لي ان بلس 1 راه انفيرور من يو لي ان. مزيان. واشنو هو هادشي؟ هذا الديفينيسيون تاع اش هذا الديفينيسيون تاع بان لا سويت يو لي ان راه اون سويت ديكرواسونت بار سويت يو لي ان est une suite décroissante. نمشي معكم دابا لا 4e question. قالوا لنا في ديك لا كيسيون 1 مونطري كو بور توت ان ابارتيال ان يو دو ان راه كتفيريفي ديك لينيغاليتي تمايا بوي كالكولي لا ليميت دو لا سويت يو دو ان. هذيك لينيغاليتي غنحاول نمونطريها بجوج تاع لي ميثود. نبدا بروميير ميثود.
قلنا شنو عندنا يو دو ان بلس ان على يو لي ان راه انفيرور من ان دومي يكون كي دايره قلنا يو دو ان راها سيبيريور ستريكتومون من زيرو. منين جبتها راه هي هادي. الوغ ودونك ملي غندي بويسكو هادي يو لي ان ستريكتومون بوزيتيف دونك ملي غنديها ما غاديش نغير لوردر. دونك غتبقى عندي يو لي ان بلس ان انفيرور مناش من ان دومي فوا يو دو ان. مزيان هادشي بوغ توت ان لابارتيال ان. ما اثر هذا علاش لان نبقى نستعملها. قلنا يو دو ان راها سوبيريور ستريكتومون من زيرو. ها هي و انفيرور مناش. يلا تبعوا معايا اشنو كتقول لي هذه اللي مأطرانه هنا. اش كتقول لي؟ بانه الا كنت داير هنا شي تيرم هاد لا سويت هادي ديما شي تيرم تاعها كيكون انفيرور و ايكال مناش من ان دومي فوا شنو فوا لو تيرم اللي قبل من هذا. حيت شنو كيمثل هنا يو لي ان راه هو لو تيرم اللي قبل من يو لي ان بلس ان. دونك انا هنا حطيت يو لي ان دونك غنحط ان دومي. وشنو هو لو تيرم اللي قبل من يو لي ان راه هو يو لي ان موان زا. مزيان هاد ان دومي ها هي وهاد يو لي ان موان زا غادي نمشي عاوتاني نطبق عليه هادي. دونك غيولي انفيرو ايكال هاد ان دومي راه هي هادي. دابا هادي غنعاود نطبق عليها هادي. قلنا غيكون انفيرو ايكال مناش من ان دومي فوا شنو فوا لو تيرم اللي قبل من يو لي ان موان زا اللي هو يو لي ان موان دو. اللي باقي ما فهمتوش هاد ان دومي الاولانيه راه هي هادي. حيد هادي مزيان. ودابا هادي طبقت عليه هاد لينيغاليتي هادي. دونك هاد التيرم هذا غيولي انفيريور. ها هي انفيريور مناش من ان دومي. هاد ان دومي راه هي هادي مناش فوا لو تيرم اللي قبل من هذا اللي هو يولي ان موان دو. اللي باقي ما فهمش انا نعاود نطبق عاوتاني. دونك غتولي انفيريور مناش من ان دومي فوا ان دومي. مزيان نساولي عليه دابا هادشي. دابا غنمشي لهادي يولي ان موان دو وغنعاود نطبق عليه هادي حيت هادي صحيحه بوغ توت ان. غتكون صحيحه حتى بالنسبه ل ان موان دو ولا بالنسبه ل ان موان 3. مزيان غنحط هاد لو تيرم هذا غادي يكون انفيرور مناش من ان دومي فوا شنو فوا لو تيرم اللي قبل من هذا اللي هو يو لي ان موان 3. نتمنى تكونوا فهمتوا دابا البرانسيب. وغنبقى غادي واحد الوقيته غادي نوصل. دابا الا رديت هاد لي تيرم غادي كينقصوا يعني اشنو هو اصغر تيرم تاع لا سويت يو دو ان وهو يو دو زيرو. ها هو يو دو زيرو. دونك غنبدا نقص نوصل للدرجه التحتانيه اللي هي في هذه الحاله يو دو زيرو. مزيان الا لاحظتوا من هنا شحال غنحط هنايا. واخا شوفوا معايا انا شحال عندي من ان دومي عندي 3. هاد 3 فين بانت لكم هي داكشي اللي نقصنا. دابا السؤال شحال غنقص من ان باش تعطينا زيرو. اشنا هي الحاجه اللي غادي نقصها من ان وغادي نلقى زيرو؟ شنو هي ديك الحاجه؟ هي ان. دونك شحال غتكون هنا عندي من ان دومي هي ان. نعاود غنحط هنا ان دومي وغندير هنا على بويسونس وغنشوف شحال غنحط هنا. اش كاينه اشنو كتعني هذه؟ هي على بويسونس 3 هو داكشي اللي نقصت من ان. السؤال عندي هنا زيرو. دونك شنو هي الحاجه اللي غنقصها من ان وغتعطينا زيرو؟ هي ان. دونك غنحط هنا ان. هنا نقص 3 هنا درنا لا بويسونس 3 وهنا شحال نقصت باش نلقى زيرو؟ غادي نقص ان. دونك غنحط هنا لا بويسونس ان. الوغ دونك ها هي اي دو ان. غير غنعاود نكتب هذا. ماشي دونك زيرو ها هي اي دو ان. ها هي هاد ان دومي على بيسونس ان. ها هي واشنا هي اي دو زيرو؟ ما تنساوش بان اي دو زيرو راه هي ان دومي. ها هي فوا ان دومي. نقدر ندير هنا على بيسونس ان بار سويت. دونك يو دو ان راه سوبيريور ستريكتومون من زيرو و ان في ايكال هنا ان دومي على بيسونس ان فوا ان دومي لا بيسونس ان راه هي ان دومي على بيسونس ان بلس ان. وهذه راه صحيحه بوغ توت ان. علاش؟ لان اصلا من الاول بديت بسوا ان. دونك هذه راه صحيحه بوغ توت ان ابارتيان لان. مزيان نمشي للدوزيام ميثود.
دوزيام ميثود غادي نديرها بالريكيرونس. montrons par récurrence que pour tout n partiel n. شوفوا معايا هذه يو لي ان سوبيريور من زيرو ما كاينلاش نعاودها، راه درناها قبيله. دونك غادي نحاول نمونطري غير بان يو دو ان راها انفيريور مناش من ان سور دو لا بيسونس ان بلس 1 بالريكيرونس هذه. علاش ما دخلتش ديك يو لي ان سوبيريور؟ لان فايت مونطرينها صافي مزيان. دونك اول حاجه كنديروها في الريكيرونس هي لينيسياليزاسيون ولا الفيريفيكاسيون. قلنا دونك غنمشي هنا فين ما لقيت واخا يو دو زيرو. شحال كتساوي يو دو زيرو؟ راه هي ان دومي، وهاد ان دومي راها بصح انفيريور مناش من ان دومي على بيسونس زيرو بلس 1 اللي هي ان دومي. دونك هادي راها صحيحه بالنسبه ل ان ايكال زيرو. دونك هاد لا بروبريتي هادي دوك اش غندير هنايا؟ غادي ناخد سوا واحد الان اونتي ولكن غادي نفيكسيو. خذو كيف ما بغيتي ولكن فيكسي. دوك اش غندير هنا؟ سيبوزون كو يو دو ان راها انفيريور مناش من ان دومي على بيسونس ان بلس 1. واش خصني نمونطري؟ غنمشي لهاد لا بروبريتي هادي وغنحاول نمونطري بان صحيحه بوغ لو غون سويفو. بمعنى اخر فيما لقيتي ان عوضها بان بلس 1. هذا ان بلس 1 ملي غادي نعوضها بان هادي ان ودي ملي غادي نعوضها بان بلس 1 غتولي هادي هنا ان بلس 2. مزيان. قلنا غنحاول نستعمل هذا اللي مأطرناه. قلنا يو دو ان بلس 1 راه انفيريور مناش من ان دومي فوا يو دو ان. منين جبتها؟ من ديك لا كيسيون ا. مزيان. اي هذا راه سيبوزيتا دونك حتى هي عندي الحق نستعملها. يو دو ان راه انفيريور مناش من ان سور دو لا بيسونس ان بلس 1 امبليك. شنو غندير هنايا؟ الا رديتو البال هادي يو لي ان شنو خصها باش تولي ان دومي فوا يو لي ان؟ غادي نمولتيبلي هنا في ان دومي وهنا في ان دومي. غادي نمشي لهاد لينيغاليتي هادي وغنضرب هنا في ان دومي وهنا في ان دومي. واش غادي نغير لوردر؟ لا. علاش؟ لان ان دومي يتنغير ستريكتومون بوزيتيف. دوك عطينا هنا ان دومي يو لي ان انفيريور. علاش ما غيرش لوردر؟ لان واحد على جوج راها موجبه قطعا. غنضرب هنا غنضرب هادشي في واحد على جوج. واخا نمشي غير بشويه. وهاد واحد على جوج راه نقدر نشوفها على شكل واحد على جوج أس واحد. امبليك بان واحد على إلي ان راها انفيريور مناش. هنا عندي ان دومي على بيسونس 1 فوا ان دومي. غنستعمل لي ريغل تاع البيسونس. دوك عطينا ان دومي وغندير لا سوم تاع هاد لي زيكسبوزو. دوك عطينا ان بلس 2. دونك يلا تبعوا معايا هنايا. عندي هادي يو لي ان بلس 1 انفيريور من هادي وهادي براسها انفيريور من هذا. دوك اش ممكن نقول؟ بان هادي اللي هي يو دو ان بلس 1 راها انفيريور. نعاود هادي انفيريور من هادي وهادي اللي هي نيت انفيريور من هادي. دونك راه هادي انفيريور ويقال من هادي. وراه هو داكشي اللي بغيت نمونطري. دوك اش بقى لي هنا؟ ليطاب الاخرانيه اللي هي غنقول دابري لو برينسيپ تاع الريكورونس بوغ توت ان ابارتيال ان. اشنو؟ يو دو ان راها انفيريور مناش من ان دومي على بيسونس ان بلس 1. مزيان. ومن بعد غادي نلصق ليه هذيك
راه سوبيريور ستريكتومون من زيرو. علاش؟ لان ديك فايت مونطرينها مزيان. ندوز لديك بوي كالكولي لا ليميت. on a pour toute n à partir de n اشنو مونطرينا بان u du n راه سوبيريور ستريكتومون من زيرو و انفيريور ايكال مناش من ان دومي على بيسونس بلس 1. on a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع زيرو راه هي زيرو et la limite quand n tend vers plus l'infini لا ليميت تاع زيرو في بلس انفيني راه هي زيرو. وغنمشي نحسب لا ليميت تاع ديك ان دومي على بيسونس ان بلس 1. هادي لا ليميت تاعها هي راها زيرو. علاش؟ لانني غنستعمل هاد لي بروبريتي هادي بالضبط. انا اش غنستعمل دابا هادي. دابا عندي ديك لي كيو في هاد الحاله هي ان دومي مزيان. ولكن لاحظوا هنايا عندي هنا ان بلس 1 وهنا عندي ان. راه الا ان مشات لبلس لانفيني حتى ديك ان بلس 1 غتمشي لبلس لانفيني. دونك راه بحال ان بلس 1 بحال ان موان 3 بحال مزيان. علاش هادشي؟ كار لان ديك ان دومي راه كومبري ستريكتومون اونتر موان 1 و 1 مزيان. دونك لا ليميت تاع هادي هي زيرو ولا ليميت تاع هادي هي زيرو. دونك ديك لا سويت يو دي ان راه غادي تكون كونفيرج اي سا ليميت هي زيرو. دونك لا سويت يو دي ان مالها اي كونفيرجونت اي دو بلس لا ليميت تاعها كون ان تون فير بلس انفيني تيكالا زيرو. علاش؟ لان لا ليميت تاع هادي زيرو وهادي زيرو. دونك لا ليميت تاع داكشي اللي داخل غتكون هي زيرو. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي دابا لا كيسيون بي. علاش قلت هنا بان يدي ان راه كونفيرج؟ لان هادي كونفيرج وهادي كونفيرج او فيغ لا ميم ليميت اللي هي زيرو مزيان. on a في دو ان كتساوي الالين تاع شنو؟ تاع 3 موان 2 يو دو ان مزيان. غنمشي نشوف لا ليميت تاع داكشي اللي داخل. لا ليميت كون ان تون فير بلس لانفيني تاع 3 موان 2 يو دو ان شحال كتساوي؟ ما تنساوش بان لا ليميت تاع يو دو ان هي زيرو. شي حاجه ماشي هي هاديك. لا ليميت تاع قلنا لا ليميت تاع دو ان هي زيرو. دونك شحال تبقى لنا هنايا؟ غتبقى لنا 3 مزيان. اها وما تنساوش بان لا فونكسيون الين مالها اي كونتينيو اون 3. علاش بالضبط 3؟ لان لين راه كنطبق معكم دابا في هاد لا بروبريتي هادي. كنطبق معكم دابا في هاد لا بروبوزيسيون. عندي لا ليميت تاع داكشي اللي داخل في هاد الحاله ديك ال عندي كندوي معكم دابا هنا شنو كيقصدوا ب يو لي ان؟ داكشي اللي داخل عندي دابا ديك يو لي ان في هاد الحاله هي 3 موان 2 يو لي ان. لا ليميت تاعها قلنا هي 3 موان 0 اللي هي 3 مزيان. وعندي في لي ان كتساوي اف تاع يو لي ان. ها هي دابا عندي اف هي لا فونكسيون الين وخصك تقول بان لا فونكسيون اف راه كونتينيو في ديك لا ليميت. دابا عندي الالين راه كونتينيو في 3. علاش؟ لان 3 راه ابارتيال لانترفال اوفير 0 بلس انفيني.
لي الين راها فونكسيون كونتينيو على هاد الانترفال دونك اون بارتيكولير غتكون كونتينيو في ليليمون 3. دابا عاد غنقول الور d'après ديك لا بروبوزيسيون لا ليميت بلس لانفيني تاع في دو ان غتكون كتساوي هي لا ليميت بلس لانفيني تاع الين تاع 3 موان 2 يولي ان. باقي ما درت دابا والو. دابا اش غندير؟ هاد لا ليميت غندخلها لداخل، ولكن شنو هو الشرط باش تدخلها لداخل؟ هو هاد لا كونتينيويتي هادي. دوك عطيتينا هي الين تاع شنو؟ تاع لا ليميت بلس لانفيني تاع 3 موان 2 يو دو ان. مزيان نكمل هنا. اتيكال شنو؟ لي الين تاع شنو؟ اش دابا هاد لا ليميت شحال كتساوي؟ قلنا هي 3 دونك عطينا هي الين تاع 3 دونك لا ليميت تاع في دو ان راه هي الين دو 3. مزيان نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا للسانكيام كيستيون. قالوا لنا تمايا فيريفي كو بوغ توت ان ابارتي الان. راه عندنا داكشي. دونك اول حاجه باش غنبدا بسوا ان ابارتي الان اون. دونك باش نفيريفي داكشي غادي نمشي نبدا من داكشي اللي قبل من ديك ليغاليتي ونحاول نوصل للجهه الاخرى. اون واحد على يو دو ان بلس 1 موان 1 اتيكال شنو؟ هنا عندي لانفيرس تاع يو دو ان بلس 1. شنو هو لانفيرس؟ راه هو 3 موان 2 يو دو ان على يو دو ان مع ديك موان 1 متنساوهاش. مزيان دونك عطاتنا هي 3 موان 2 يو دو ان موا يو دو ان على يو دو ان. دونك عطاتنا هي 3 هنا موان 2 موان 0 راه هي موان 3 يو دو ان كلشي على يو دو ان. يلا شنو باقي خصني باش نوصل؟ الا رديتو البال هنايا كاينه ديك 3 ياك كاين واحد 3 هنايا. دونك عندي هنا 3 وني 3 غادي نفاكتوريزي بها. دونك غتبقى لنا هي واحد على واحد موا يو لي ان كلشي على يو لي ان. غادي نفرق هنا الدينوميناتور. دونك عطاتنا هي واحد على يو لي ان موا يو دو ان على يو دو ان. يو دو ان راها ديفيرون دو زيرو. علاش؟ لانها مونطريناها بانها ستريكتومون بوزيتيف. دونك غادي نلحق نسامبليفي بقى لنا هنا واحد الموانزه. مزيان وندوز معكم دابا لا كيسيون بي. لا كيسيون بي هي غندير معكم بدو ميثود. بروميير ميثود سوا ان بارتي الان اون واحد على يو دو ان بلس 1 موان زا اتيكال شنو 3 لو تو فاكتور تاع شنو واحد على يو دو ان موان زا. هذه صحيحه بوغ توت ان بارتي الان. عندك الحق تعوض ديك ان باش ما عجبك. الا رديتو البال شنو قالوا لي؟ اون ديدوير يو دو ان. دونك اش غندير؟ غنمشي لبلاصه هاد يو دو ان بلس غادي نحط فيها يو دو ان. غير بعدات اللي خصكم تفهموا من هاد العلاقه هادي هو الا حطيت هنا شي تيرم اش كنحط هنا؟ التيرم اللي قبل منه صافي بلا ما نكثر الهضره. حطيتي هنا شي تيرم تاع شي سويت. هاد لا سويت هادي اللي عندنا في هاد الحاله ديالنا اش كتقول لك؟ كتحقق هاد المتساويات. كتقول لنا بانه الا حطينا هنا شي تيرم اش غنحط هنا؟ لو تيرم اللي قبل من هذا. علاش؟ لان هاد يو لي ان شنو كيمثل؟ راه هو لو تيرم اللي قبل من يو دو ان بلس 1. قلنا في الحقيقه خاصني ندير هنا الور. علاش الور؟ لان غنبدا نطبق في هادي. شوف شنو غندير. واحد على يو دو ان. علاش يو دو ان؟ لان عندي تمايا يو دو ان اون فونكسيون دو ان. دونك غنمشي بلاصه يو دو ان بلس غنحط هنا يو دو ان موان زا ايكتيغال شنو 3 واحد على. يلا تبعوا معايا هنا عندي يو لي ان. دونك اش غنحط هنا؟ لو تيرم اللي قبل منه
اللي هو يو لي ان موان زان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، ولكن راه ضروري خص يكون كيتكتب على هاد الشكل هذا مزيان. هاد الطروه هادي ها هي، نساو دابا هاد الطروه هادي. دابا غنعاود عاوتاني هنا غنعاود نطبق عليه هادي. شتي هادي راه هي هادي، غير هنا كاين واحد الترم وهنا كاين واحد الترم اخر. دونك شحال كيساوي؟ شحال كيساوي هادشي؟ هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا، دونك غيكون كيساوي 3 عامل لواحد على اشنو هنا. شنو عندي هنا الترم، وهنا شنو كنحط الترم اللي قبل منه، ولكن خصك تحط ديك 3. ها هي ديك 3. اشنو هو لو تيرم اللي قبل من يو لي ان موان زان؟ هو يو لي ان موان 2، وما تنساوش ديك موان زان. هاد الثلاثه بيض غنخبيهم، 3 فوا 3 خبي دابا راه ما كاينش فوا. دابا غنعاود عاوتاني هاد اللعيبه هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا، دونك غنعاود عاوتاني نقول تساوي، ها هي تساوي قبل 3 عامل لواحد على اشنو هو لو تيرم اللي قبل من يو لي ان موان 2؟ هو يو لي ان موان 3، وما تنساوش ديك موان زان. مزيان، غنبدا ننقص واحد الوقيته غادي نوصل لواحد على يو دو زيرو، حيت اخر درجه غنوصل ليها كانت عندي يو دو ان، شويه ولات يو دو ان موان زان، شويه ولات يو دو ان موان 2، يو دو ان موان 3، درت هنا واحد 3 تاع لي بوين، غنبدا نقص نوصل يو دو زيرو موان زان. مزيان، الا لاحظتوا معايا واحد الملاحظه هنا، شحال عندي هنا من 3؟ شحال عندي من 3؟ عندي 3. شحال عندي هنا من 3؟ عندي 2. باش ما تلفكمش 3 نخدم غير ب2. شحال عندي هنا من 3؟ عندي 3 على بويسونس 2، هي ديك 2 اللي نقصنا. دابا السؤال شحال غادي نقص من ان باش تولي عندي 0؟ غادي نقص منها ان، دونك هنايا راه غتكون عندي 3 على بويسونس ان. نعاود هنا بديت كنقص، شحال نقص هنا؟ نقصت 1، ها هي راه مكتوبه هنا 1 1. هنا شحال نقصنا 2، هنا راه غادي نقدر نكتبها 3 على بويسونس 2. هنا شحال نقصنا من ان؟ 3. داكشي علاش هذه غتعطينا 3 على بويسونس 3. واحد الوقيته غادي نوصل للزيرو، ولكن غنصور راسي اشنا هي الحاجه اللي غنقص من ان باش تعطينا زيرو؟ هي ان، حيت ان مو ان هي زيرو، دونك غتولي عندي هنا 3 على بويسونس ان. دونك غتعطينا هي 3 على بويسونس ان فوا شنو؟ اشنا هي يو دو زيرو؟ يو دو زيرو راه هو ان دومي، دونك لانفيرس تاع ان دومي راه هو 2 موان زان. دونك عطينا 2 موان زان راه هي 1، دونك عطينا 3 على بويسونس ان. دونك اشنو لقيت دابا؟ بان 1 على يو دو ان موان زان راه كتساوي 3 على بويسونس ان. غنحاول نجبد يو دو ان. الوغ دونك اول حاجه غندير هاد موان زان غندير لها جي، دونك غتعطينا 1 على يو دو ان يتيكال شنو؟ يتيكال 3 على بويسونس ان بلس 1. الوغ انا باغي يو لي ان، دونك غندير لانفيرس لهادي والانفيرس لهادي، دونك يو دو ان كتساوي 1 على 3 على بويسونس ان بلس 1. دونك هنا لقيت يو دو ان اون فونكسيون دو ان pour tout n à partielle 1. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، وغندوز معكم للدوزيام ميثود. الدوزيام ميثود راه هي لا ميثود الاولانيه، غير لا ميثود الاولانيه بحال عاودت الديمونستراسيون. هنا غنستعمل لي بروبريتي. تبعوا معايا شنو غندير. on a pour tout n à partir de n 1 على u du 1 plus 1 moins 1 égale شنو 3 fois 1 على u du n moins 1. شوف معايا شنو غندير. غادي نوضع هنايا اون بوز، غادي نوضع واحد لا سويت دو في لي ان كتساوي شنو؟ كتساوي هادشي اللي اونتر بارونتيز. دونك هنا دو في لي ان بلس 1 غتعطينا هي 1 على يو دو ان بلس 1 موانز. هنا كاينه ان، هنا حطيت ان، هنا كاينه ان بلس 1، هنا حطيت ان بلس 1. دونك اش كتلاحظوا هنايا؟ شنو هي هاد؟
راه هي W لي ان بلس 1 كتساوي 3 فوا شنو؟ وشنو هو هادشي؟ راه هو W لي ان. دوك اش ممكن نقول على لا سويت W لي ان؟ راها سويت جيومتريك. اشنو هو سا غيزون؟ هو 3. دونك لا سويت W لي ان مالها؟ اي جيومتريك. دو غيزون سميه Q ايكالا 3. مزيان. دوك شنو هو لو تيرم جينيرال ديال اون سويت جيومتريك؟ نرجع لو كور. هذا هو لو تيرم جينيرال ديال اون سويت. دونك غير تما لا سويت سميتها U وهنا سميتها W صافي. دونك بلا ما تلفوا ليا. دونك بور توت N و P ابارتير لي فيلم ديفيني لا سويت. هاد لا سويت هادي W راه مديفينيا بور توت N. دونك غندير هنا N او كاري. دونك تما غادي نلقى بان W لي N ايتيكال شنو؟ W لي P فوا الاساس اللي هو Q اللي عندي هنا فاتح على 3 على بويسونس N موان P. غندير هنا بور غنمشي لديك بي وغنعطيها شي اونتي ابارتي لان بوغ شنو؟ بوغ بي ايكالا 0. غادي نلقاو بان اون تروف كو غادي نلقى بان W لي ان ايتيكال W لي 0 فيما لقيت بي غنعوضها بزيرو فوا 3 لا بيسونس N موان 0 اللي هي N. اشنا هي W لي 0؟ دوك عطاتينا هي 1 على U0 موان 0 فوا 3 لا بيسونس N. اشنا هو الانفيرس تاع U2 U2 راه هو 1 دومي. الانفيرس تاعو راه هو 2. دونك لقيت بان W لي N ايتيكالا N على بيسونس 3 بور توت N ابارتيال ل N. دونك غادي نمشي نعوض W لي N بداكشي اللي كتساوي. اشنو هو W لي N؟ راه هي 1 على U دو N موان U دو N موان زا ايكالا دونك 1 على U دو N هاد موان زا غندير هاد جي بلس 1. دونك بغيت انا يو لي ان دونك غندير لانفيرس لهادي ولا انفيرس تاعها نلقى بان يو ان كتساوي 1 على هادشي بوغ توت ان بارتيكولار. وهادشي هو اللي لقينا في لا بروميير ميثود. واحد لا كيسيون تمايا غنزيدها غنسميها سي. هي غادي نحاولوا نحسبوا لا ليميت من جديد. دونك هنايا رو كا الكيلو لا ليميت تاع يو لي ان راه فايت حسبناها ياك لقيناها هي 0. غنعاودو دابا نحسبوها A0. دونك لا ليميت اون لا ليميت بلس انفيني تاع يو دو ان كتساوي لا ليميت بلس انفيني. غادي نرومبلاس يو دو ان بداكشي اللي كتساوي. وهاد لا ليميت غنقولها كتساوي 0. نقول علاش كا لا ليميت بلس لانفيني تاع 3 على بيسونس ان هادي كتساوي بلس لانفيني. دونك عطاتينا بلس انفيني بلس 1 هي بلس انفيني 1 بلس انفيني هي 0. دابا السؤال علاش هادي كتساوي بلس انفيني شنو طبقت؟ راه ما طبقت الا هاد لا بروبريتي تاع الكور. اسمحوا لي ما طبقت غير هاد ليطوال الاولانيه. الا كان كيو سوبيريور من 1 دابا عندي كيو هي 3 دونك لا ليميت بلس لانفيني تاع 3 لا بيسونس غتكون هي بلس انفيني. دونك 1 على بلس انفيني هي 0. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم والله يعاونكم وطلعوا في راسكم.